خوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث الثقة، من قناة اثاث الثقة. خوتي كما وعدناكم البارح راكم لاحظتوا معنا هاد la vidéo تاع صالون اني خوتنا ب la couleur تاعو marron اللي خرج تحفة ما شاء الله. خوتي تابعوني، جبت لكم couleur بزاف هبال. كما قلت لكم خوتي رانا جبنا لكم le modèle beige تاعو خوتي اللي خرج تحفة ما شاء الله. خوتنا احنا شعب جزائري نحبوا marron beige، marron beige. خوتنا اضربوا في لمحه، دوك نوصف لكم le salon. بعد ما لاحظتوا خوتنا، بعد ما ضربتوا في لمحه، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبني انا خوتي. هاد le salon والله غير يعجبني بزاف خوتنا. نروحوا la banquette تاعو تاع deux places خوتي، ذاك الابداع شوفوا ما شاء الله خوتنا. شوف sculptage تاعو خوتنا كاع بال doré كما راكم تشوفوا، les accoudoirs تاعو hêtre خوتنا، ال socle تاعو في ال hêtre كما راكم تلاحظوا فيه تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. نزيدو نروحوا خوتي les pieds تاعو في ال hêtre، ذاك ال design خوتي كيفاش داير في ال accoudoir ديالو تحفة ما شاء الله، على شكل مقروطات هنا خوتنا. ال tissu تاعو imperméable خوتي، والقاعدة تاعو المريحة خوتنا D 30 يعني تحفة ما شاء الله. و la carcasse تاعو en bois rouge خوتي، والمخده تاعو فيها جهة هكذا وجهه هكا، تحب تمونطيها هكذا تحب تمونطيها هكذا خوتنا. نروحوا لل bouquet تاعو خوتي، ال bouquet تاعو خدمناه لكم في ال bleu، شوفوا شحال شباب خوتي تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. كيما رانا نروحوا لل fond تاعو، capitonnage تاعو خوتنا خدمنا لكم على شكل dos d'âne يعني تحفة و très très bien fini خوتي. نروحوا 3 places تاعو خوتي، 3 places تاعو يقدر يرفد حتى 4 places خوتنا، يعني من قوة اللي متسع كبير الله يبارك. ال design اللي فيه في ال milieu خوتي تحت فيه design بزاف شباب خوتنا، يعني تحفة ما شاء الله. شوف كيفاش مشكلتي كدا خوتنا. القاعدة تاعو démontable على جال nettoyage خوتنا، القاعدة تاعو D 30، ال bouquet تاعو ثاني ما شاء الله، وال tissu تاعو imperméable خوتي. نروحوا ل une place تاعو كيما رانا نروحوا une place تاعو. نبدا لكم بالقاعدة تاعو démontable خوتي، القاعدة تاعو D 30، la carcasse تاعو en bois rouge خوتنا، و les pieds تاعو en hêtre خوتي. شوفوا les pieds تاعو شحال شباب يعني ما شاء الله، و très très bien fini خوتي، en hêtre toujours من الفوق على القاعة تقدروا تسيقوا تحتو خوتنا. خدمنا لكم المخايط تاعو باش يجي متناسق مع البوكي تاع le salon هذا خوتنا. ان شاء الله يكون عجبكم le salon انيق هذا خوتي، والسعر تاعو 22 مليون 800 خوتنا. وراكم عند اثاث ثقة، مرحبا بكم. عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، و les couleurs على حسب اذواقكم خوتي عند اثاث ثقة. ومرحبا بكم خوتي، وصحة فطوركم ويعطيكم الصحة. سلام.